Hi. يعني كل مرة بقول ما بدي اطلع ورد، معلش احترميهم يا بنت، بس انتو عالم بلا احترام، تجبرونا انه نطلع ونرد ونقلل من احترامكم اكثر ما هو مقلل. فخلينا نبلش نقلل باحترام هذا اختيار الجن الحجي، نشوف شو عم يحكي. قبل كل شي خلينا نتعرف على الحجي هون. يا تيتا ريتا تيتا تيتا. بس هيدي والله ذكرني بطيور الجنة صراحة. ايه ايه، لا فشر فشر. يعني شو بك عمو؟ ليش هيك انحمقت لما سمعت باسم الشامي؟ شو بك كأنه قلت لك قتيل؟ شو في؟ انا ما بحبه. ليه؟ ما بكرهه كمان. بس والله اغانيه حلوه. بتهوي. هلا انت شخص واحد ما رح تفرق الحبيت واللي كرهت، او عن اخر ما حدا شالك من ارضك، لا رح تزيد ولا رح تنقص، بس انك عم تقلل من قيمة حالك، هذا بس الشيء الوحيد اللي عم تعمله. ايه ايه. كسر الدنيا الشامي اليوم. بلا، لانه صفيان ناس عقولها صغيره، ما عاد في. فجأة كل المجرة، كل البلدان العربية صارت عقولها صغيرة، وهو الوحيد اللي عقله كبير. كل المحبين الشامي عقولهم صغيرة، وانت بس عقلك كبير. سبحان الله. يا ليل ويا العين. بلا يا ليل بلا عين يا زلمه، حاجه اللي كانوا عم يغني بالحمام. احا بدنا نهدي عمو ان شاء الله. شو هالاخلاق هاي؟ بعدين ايمت الواحد بغني بالحمام؟ حرام. انا عموج ما بعرف حرام الغنى بالحمام، انت بتغني بالحمام يعني؟ عموج ما فهمت منك. اختلف كثير. انت لما كان صباح فخري يغني، في ناس عمالقه كانوا عم. ايه قبل كان في صباح فخري وهلا في الشامي. كل جيل بيطلع معه فنان، هاي بدك تعرفها. والحمد لله انه انت ما طلعت مع ولا جيل، ولا جيل هيك يعني قدرك واحترمك. يلا بتضحكوني عليكم. كمل. يعني شو يا ليل ويا عين؟ شو يا ليل ويا عين اللي بدي؟ هي مفهومة، بس انت بني ادم بلا فهم، ما منك فاهمها. هي مفهومة مفهومة، ما عم يغني صيني، بس انه اذا انت ما بتفهم هاي مشكلتك، المشكلة مش فيه صارت، عرفت؟ في جمهور، انا ما قلت لا. انا اخي انا انت اعترفت بعظمة لسانك في جمهور. طب لو مانو محبوب وناجح ليش بده يكون عنده جمهور؟ يلا اعرب ما تحته خط. نعم بقلبك. فنان بلا جمهور ولا شيء. طبعا انا ما بكرهه، بس انا ماني من هواته، ما بحبه انا كمطرب. بس شب مو ناطرك، منك بعمر جدي اكيد ما رح تسمع صبرا ويا ليل ويا العين. هلا هو في مين عم يسمعه بعمرك، وليك عالم تفهم، بس انه اكيد ما رح يكون mood ك. خليك باليوناني وهاي اللي كنت عم تغني لي اياها بالاول من تبع طيور الجنه، الله يرضى لي عليك. يعني لبس جاكيت ازرق سماوي، قالوا انه والله بيلبس مثل احمد رافع، بس بيعيش. اسمع لخبرك شغله، لو مانك مهتم بامور الشامي ما كنت عرفت شو لون الجاكيت اللي لبسه. لهالدرجه مهتم فيه وعم تبحبش باخباره لتعرف شو لون الجاكيت اللي لبسه؟ يا الله كيف تفضحوا حالكم. حدا لك مطرب بيطلع بيغني ببيجامة الرياضة؟ ما هي بيجامة الرياضة، كل بس بدك تمارس رياضتك المفضلة بدك تلبس بيجامة الرياضة، وهو رياضته المفضلة شو؟ الغنى، فلبسها تيكون مرتاح. مالك انت شو لبس لي؟ يعني انت عم تحكي عن اللبس، ان شاء الله مفكر لبسك احلى. يعني انت اذا بتغير اللون الاحمر والاسود بتصير بقرة حرفيا. مالك مين عم يحكي؟ انت بس شوف لي مين عم يحكي. اختلف الذوق. بيجامة الرياضة. ايه شو الحكي؟ شو هالحكي يا بيجامة لطيف؟ الرياضة، بكره بدي اغني بالشورت. لك انت ليش انت عندك صوت تغني بالاول لتعرف اذا بدك تغني بالشورت او بدك تغني ببدلة عرس؟ ليش انت عندك صوت تغني فيه بالاول؟ انا مالي على شيء حبيبي. بتقعد ازياء. بيوم وليله ما بيصير يلبس الوان فاقعه، ما بيلبس. لك ما هو اشقر، هو اشقر يا هو اشقر، يعني اذا لبس الوان فاقعه رح تلبق له. انت اللي ما لازم تلبس الوان فاقعه لانك بتبين. ما بدي اتمسخر على خلقة الله. لما شركه لبنانيه تبنته بلش يعرف يشتغل، اما اول لا، كان دجني دجتك العافيه. ما كان. طيب اول شيء الشامي طلع وقال انا ما عندي اداره اعمال، انا عندي فريق بيساعدني. بما انك عم تبحبش اخبار فبحبش مزبوط لتعرف شو الموضوع. وتاني شيء وصل اداره اعمال، شركه لحاله وصل. انت كابن بلده لازم تفتخر فيه. ليش هيك مضغوط ومعصب؟ ليش؟ شو القصه؟ شو صاير عليك؟ شو عامل لك؟ لك تعا خبرنا شو القصه، بركي بنلاقي حل، بركي بتصير حدا من الحمادات بتفوت معنا بتنضم بالفريق، بركي بتصير تغني يا ليل يا العين، بتعرف شو هو الطرب. الشركه اللبنانيه الها الفضل انه قدرت تصنع منه. تعمل. ايه، والشامي ما نكر هالفضل، طلع وقال وحط علم لبنان على راسه من فوق بالحفلة تبع لبنان، اخر حفلة. هو ما نكر هذا الشيء، شايفه مثلك بينكر؟ ما انت ناكر ابن بلدك وقاعد عم تحكي عليه. شايف الشامي مثلك لحتى يطلع وينكر الفضل؟ نعم. انا يمكن طولت عليكم بهالفيديو، بس هو كتير بيلعي ولازم نرد صراحة. وتاني شي، انا ما حكيت يمكن شي غلط على ما اظن، حكيت لي لازم تستحقوا يا، لانه قبل بمرة طلعت وحكيت انه ما بيستاهل الجائزة. مين انت رح تطلع وتقول اذا بيستاهل الجائزة او ما بيستاهلها؟ بيستاهلها واخدها، بس انت يمكن حكيت هيك لانك مو انت اللي اخذت الجائزة، صار لك مدري قديش بتمثل وما قدرت تاخذ الجائزة. هو كان صار له كم شهر بالفن واخدها، انت هاد اللي زعجك. فروح فكر باخرتك، روح. حب وحنان.